سر نجاح أي عجينة للمعجنات والفطاير مش في المقادير وبس، سرها في طريقة العجن والتكنيك، الوصفة الوحيدة اللي حتحتاجوها لجميع أنواع المعجنات اللي يحبهم قلبكم، fluffy وطرية وتنزل للقلب طول. الناس اللي مدايرة diet أو تحاول تبدأ فيه ما ننصحكمش بها، مشوا الفيديو وما تخلوهاش تغريكم، راهي إدمان. في صحن العجن أو في ميكسر كوب مية دافية، ملعقتين سكر وملعقة خميرة، ونحركوهم كويس ونخلوهم يرتاحوا على جنب. كوب حليب دافي، 5 أكواب دقيق، ملعقة صغيرة ملح، 4 معالق حليب بودرة، ملعقة baking powder، 2 زبادي يوناني، 4 مكعبات زبدة، ونخلوهم ينعجنوا كويس. طبعا الوصفة هذه من غير زيت، سواء في العجانة أو باليد. نخلوهم ينعجنوا كويس. كل ما تنعجن العجينة أكتر وتاخد راحتها في العجن، كل ما تطلع معانا أطرى و fluffy أكتر. بعد العجن خلوها ترتاح تقريبا ساعة أو أكتر لو تقدروا، وكل ما تخلوها أطول كل ما يطلع قطنية زي النشافة.